اللحظة الثانية الكبرى لاستدعاء التيار الصوفي في عهد مبارك هي في الواقع مجموعة لحظات يمكن أن تتكرر ما دامت هناك انتخابات برلمانية ورئاسية، وهي لحظة تم استهلال الفيلم بها في بيعتهم الشهيرة للرئيس في انتخابات 2005. أعلن باسم 8 ملايين صوفي مصري عاقل مدرك رغبة الصوفية في رفع رجاء إلى فخامة الرئيس محمد حسني مبارك رئيس الجمهورية. رئيس الجمهورية بإعادة ترشيح نفسه لفترة رئاسة قادمة. أوصيكم باتباعه لأننا لن نجد خيرا من هذا الرجل رئيسا لجمهورية مصر العربية. مشهد لم تتحرج الحكومة ولا المتصوفة من أن يشارك فيه علنا الداعية المعروف وعضو المكتب السياسي للحزب الحاكم آنذاك الدكتور أحمد عمر هاشم. وأقولها بصراحة، أنا مع سماحة شيخ المشايخ ومعكم في رغبتكم، إذ نعلن عن هذه الوثيقة التي نقدمها للذي يستطيع أن يسوس أمتنا، ألا وهو الذي نعلن له العهد أن يقوم بالإصلاح وبتنقية الدوائر من المفسدين، وأن يعلن راية المصلحين، وأن نبدأ معه عهدا جديدا نقول له نبايعك يا مبارك، والسلام عليكم ورحمة الله.